عايز اقول لك كلمة في سرك، انا وانت خليك من الناس ما بتتهزش. وعلمنا داود النبي يقول ان يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، ان قام علي قتال في هذا انا مطمئن. ان يحاربني حلو قوي، حلو قوي. كل فرعون بكل قوته، فرعون بكل قوته لم يستطيع أن يهز موسى، وقال للشعب البحر من أمامكم وفرعون من خلفكم، قفوا وانظروا خلاص الرب يعمل عملا. كلمة بسرك جميل قوي، الراجل ما بيتهزش، جميل قوي. وهناك مثلا حكمة تقول لكل فرعون موسى، لكل فرعون موسى يملك عصا، العصا بتاعتنا هو الصليب اللي قال عنه ذهبي الفم، لما ضرب موسى البحر انشق الماء، وكان كل ما بيدخل موسى شعب بني إسرائيل كانت المية يبقى الأرض من تحت رجليهم، من تحت رجليهم. كلمة بسرك جميل قوي، الإنسان ما يتهزش. ولم يستطيع جولياد بكل قوته وعنفه والقوة اللي معاه ان يهز الطفل داوود. الديك الفصيح يطلع من البيضة يصيح، وقال له انت تأتيني بسيف ورمح وانا آتيك باسم رب الجنود. الراجل راجل حتى من صغره، ويتحدى داوود الطفل الصغير، يتحدى داوود الطفل الصغير جولياد. أقول له الرب يحبسك في يدي. فيها المثل يقول والحكمة تقول لكل جليات داوود صغير، قوته إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي. قل أنا أرى بأعدائي الاتكال على الرب خير من اتكال بالبشر، ورجاء على الرب خير من الرجاء بالرؤساء. كل الأمم أحاطوا بي باسم الرب، بيتهزش اسم الرب. أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني، أحاطوا بي مثل النحل حول الشهد، والتهبوا كنار في شوك اسم الرب. دفعت لأسقط، رب عددني. يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني. جميل قوي الإنسان اللي ما يتهزش، جميل قوي الإنسان اللي ما يتهزش.